هو احنا بنشتغل ونسعى علشان نوصل للهدف؟ ولا بنحدد الهدف الأول ونمشي وراه لحد ما نوصل للنجاح؟ بعد تدريب شاق وطويل قدر شاب يوصل في لعبة الكاراتيه اللي طول عمره بيحبها لمستوى الحزام الأسود. ويوم تتويجه سأل مدربه: الحزام الأسود بيعني لك إيه؟ رد عليه الشاب بثقة: بيعني لي أعلى مستوى في الكاراتيه. فسحب المدرب الحزام وقال له: روح اتدرب سنة وتعالى خد الحزام، انت لسه ما تستحقهوش. مشي الشاب غضبان ورجع بعد سنة. وسأله المدرب نفس السؤال، فرد عليه المرة دي: الحزام الأسود بيعني لي القوة والثقة والشجاعة. فخد المدرب منه الحزام وقال له: انت لسه ما تستحقش الحزام ده، روح اتدرب سنة وتعالى تاني. راح الشاب وهو هيطق من الغضب، ورجع بعد سنة وسأل مدربه مرة تانية نفس السؤال، فرد عليه: الحزام الأسود بقى يعني لي بداية الطريق للوصول لأهدافي وتطوير ذاتي والتقدم للأمام. فقال له المدرب وهو مبتسم: دلوقتي تستحق الحزام الأسود لأنك عرفت معنى نجاحك في الوصول للحزام الأسود. وهنا لازم ناخد بالنا إن تحديد الهدف لا يقل أهمية عن تحقيقه، لأنك لو ما حددتش الهدف عمرك ما هتحققه.